ما هو الشيء اللي زوجك كان يسويه أول ما تزوجته ووقف بطل بعد الزواج بشوي؟ السهر. أول كان يسهر وبطل يسهر. ايوه يخف. هذا حليله ده. السهر. الخروج. أول ما تزوجوا كان يا سلام، بعد شوية قفل. الهدايا. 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 شايف الناس اللي تعرف الجواب؟ تفضلي. أنا كنت لسه ما بعد، الله يعينها مسكين منها الحين. باسم. جلسها بالبيت. أول كان يجلس يعني وبعدين بطل. الجلوس في البيت خطأ، هذا أول خطأ. الرجال سألنا امرأة 100 زوجة، ما هو الشيء اللي زوجك كان يسويه أول ما تزوجته والحين وقف؟ الرومانسية. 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 ظالمة السعوديين والعرب دي. الجوهرة وش اللي كان يسويه وبعدين بطل؟ هو يسويه لزوجته مع زوجته واشياء كويسه وبعد شوي بطل. اشياء واجد يسوي. ساعدتها في التربيه. التعاون في البيت والحياه. التعاون. نادي التعاون في اي مدينه؟ في بريده. صادقه هي يا زوج. مريم، ما هو الشيء اللي كان الزوج يسويه وبعدين وقف؟ قالت لك التعاون والهدايا والخروج. أعطيني شيء. مريم أبعد، ما تدرين. خطأ، حطوا عليها خطأ. هذا الخطأ الثاني.